التليفون ما خداماش، سعايه في اليوتيوب ما خداماش، عندك محتوى قاسمو مع الناس، الناس غتشجعك. هادشي اللي كيخليو الناس هنا. انت شاد تليفونك كتطلع، شوف شي محتوى اللي هو مزيان استافد منه. تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة انما كنتم واينما كنتم. صراحة فاش كنبغي ندير شي فيديو هو انني كنتقاسم معكم شي حاجه، اولا كنوريكم شي برومو، اولا كندير لكم شي برومو في يوتيوب، اولا كنبغي نتقاسم معكم شي تفريشه بصراحه. ولكن اليوم ما غنتقاسم معكم لا تفريشه، ما غندير معكم لا برومو لا حتى شي حاجة. بغيت نهضر في واحد الموضوع اللي صراحة بعيد عني بعد الكل، ولكن حتى الانتباه ديالي بغيت نستاشر معكم وبغيت نجبدو معكم هذا الموضوع. المهم انت ولا انت اللي كتشوف هذا الفيديو، انا كحريفي، يعني كصانع محتوى او كصانع يعني لهاد الحرفة هذه، اني واحد الانسان اللي كنبغي هاد الحرفة بزاف، واحد الانسان اللي كنقولوا فنان في هاد الحرفة هذه. غير هو انه صعيب باش يجي عندك client يتيق فيك ويحط عندك واحد الصالون ديالو. راه صعيب انك غادي تخرج ليه داكشي اللي بغا هو، وديك الفكرة اللي باغي هو، وداكشي اللي بيوصل ليه هو. يعني حنا كنصوروا دابا الفيديو هذا. المهم هذا راه فيديو ساهل غيتحط يعني عادي. دابا انا كنهضر راه فيديو غيتحط عادي، ولكن انا كنهضر على فيديوهات اللي تنخدموا فيهم الصالونات. فيديو كتخدم فيه الصالون مثلا غت préparer ليه العود ديالو، غت préparer ليه ال ponage ديالو، غت préparer ليه التوب ديالو، غت préparer ليه ال décoration ديالو كامل من A حتى Z، كيفاش غتناسق اللوينات، كيفاش غادي تقنع client وتحط ليه واحد اللوينات اللي هو باغي. هادشي كامل يعني واحد 15 يوم وانت كتقاتل باش تطلع هاد الصالون هذا. عاد ملي كتبغي تصور، كتصور هذا الفيديو وتتمونطي وكتقادو، يعني تياخذ منك الوقت. وهذا الفيديو هذا كياخذ منك واحد الوقت ديال 20 يوم صراحه، 20 يوم كاملة انك عاد كتجي كتحط داك الفيديو. ولكن الغريب في الامر انك كتجي كتشوف داك الفيديو انه ما تيطلعش في les vues، ما تيطلعش. يعني باش ان واحد الانسان يجي يشوف هذا الفيديو ولا يساعدك ولا يكتب لك شي commentaire مزيان اللي ي motiver ك، اللي يحفزك، يقول لك تبارك الله صنعه زوينة هذه الى ما اخره. اي واحد اللي هو حريفي، اي واحد، انا كنهضر مع كلشي، اي واحد اللي كيشوف فيا دابا حاليا، اي حريفي عنده واحد المحتوى اللي هو مزيان، يعني واحد الصنعة في يدو كيوري الناس. هنا كنصوروا باش كنوريو الناس، يعني كنبينوا للناس واحد الخدمة راه حنا تنديروها، يعني كنتعبوا فيها، كنعرقوا فيها، كنوريو يعني كيفاش نوصل لكم، يعني كنبغيو نبينوا للناس باللي راه هاد الخدمة هادي راه ماشي سهلة وماشي صعيبة في نفس الوقت، فهمتيني؟ ماشي اي واحد غيقدر يديرها، ولكن خصك تكون حريفي، تكون معلم، باش انك حنا كنسميو روسنا فنانة. بعدا انا كنسمي راسي فنان، باش انني كنطيح في واحد الصالون خصني ن préparer ليه ونخرجوه ونقادو من جميعه. فاش كتحط الفيديو ما تيطلعش في les vues، يعني ما تيطلعش. ما هنا ما كنهضروش، انا ما كيطلعش، يعني الناس ما كتشوفوش. انا كنهضر بحكم انني ما كنهضرش على الفلوس وباش ندخل فلوس ولا ما ندخلش فلوس. اقسم بالله ما تنهضروا على الفلوس، حنا كنهضروا اننا بنوصلوا واحد ال message لبعض الناس، message لبعض الناس اللي كيشوفوا التفاهة، اللي كيشجعوا التفاهه، اللي كيشجعوا بزاف ديال الحوايج. كاين بعض الناس اللي هما حاليا دابا ان اي واحد يعني ما عندوش محتوى نهائيا لا علاقه، كيجي كيصور فيديو عادي. كتلقى دري راجل، يعني حاشا واش يكون راجل، انه كتلقاه بهذا الجسم ديالو كله كيشطح في تيك توك ولا كيدير شي حاجة ما هياش، وكتلقاه طالع في les vues واصل كما كنقول. وانت اللي كضرب تماره وكتعذب وكتطلع وكتجيب التوب وكتوري الناس وكدير لهم بروموات وكتجيب لهم توب بثمن مزيان وكتوصل، ما كطلع عندك حتى شي حاجة في les vues، فهمتيني؟ ولا هادشي علاش انا كنهضر هاد الفيديو هذا، خصصته خصيصا باش انني نهضر على هاد الفئة هادي بالضبط، واحد الفئة اللي ان ما عندها لا محتوى لا والو، كتشوف انه طالع les vues، طالعين بزاف الناس، طالعين les vues. هذا هو اللي ضرني بزاف، وهذا هو اللي خلاني نحط هذا الفيديو. وما انا ما عنديش مشكل، انا عندي اليوتيوب ديالي ولا القناة في ال page ديالي في الصفحة ولا الانستغرام تنحط كنتقاسم مع الناس. كاينين الناس الله يعمرها دار، الناس كيشوفونا، الناس كيدعمونا ب les commentaires، الناس كيخلونا كليمات زوين، كيحفزونا، كيزيدونا للقدام. كاينين الناس عادي كله شنو كيقلب التفاهه، زيد زيد زيد. حنا ماشي من داك النوع اللي كنستغلوا، مثلا كنستغلوا الفقر ديال الانسان، اننا كنجيبوا واحد مسكين اللي هو محتاج ونصوروه ونعطيو ليه واحد 100 درهم ولا 200 درهم ونصوروه حكا حنا ساعدنا هذا، درنا لهذا، درنا لهذا. انا اللي كنعرفو راجل باغي يقدم يد المساعده، سير عند السيد، لا ما تشوهو ما يشوهك، سير عنده عطية داكشي اللي قسم الله، عاونو بداكشي اللي قسم الله، عاونو، قول ليه بسم الله، ولا عين شافت لا قلب وجع كما كيقولوا. وخلي السيد مرتاح tranquille، ما تشوهو ما يشوهك، باش انت تستغل الفقر ديالو باش تطلع les vues، باش توصل تدخل فلوس على ظهر واحد الشخص اخر. راه هذه ضرتني في خاطري، كيضرني بزاف بزاف بزاف. كاين بزاف ديال المحتوى، باش غنقول لهم ماشي محتوى، محتوى لا علاقه، محتوى الزبل حاشاك. كاينين محتوى الزبل حاشاك. حنا كاين بعض الناس اللي كيشوفوا، حنا عندنا ولادنا، حنا ولادنا ما كنبغوش نعطيهم تليفونات يشوفوا. شنو غيشوفوا؟ يشوفوا الزبل، باش انه ولا دابا حاليا كلام ساقط والهضره والكلام الخايب هو اللي ولا شي يطلع، هو اللي كيقول لك اجي راه حق، راه هذا راه مؤثر. الناس ديال اليوتيوب حنا كنقولوا لكم مؤثرين، يعني مؤثر انت، راه حنا كنستافدوا منك. انا كنتفرج منك، راه كنستافد منك. انا شخصيا كنشوف les vidéos ديال الناس ديال الحريفيه بحال كنستافد، كنشوف، كنزيد نتعلم. نشوف شي حاجة ما كايناش خصني نتعلم ليها شي حاجه، كنقول وكنزيد ندير commentaire ات للسيد، commentaire ندير، خلي له واحد commentaire مزيان وكندير له واحد ال vues. تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك. هذه يعني باش الانسان تحفزو، تزيدو لقدام وتستافد منه حتى انت. ولكن باش غنجي انا نلقى وحده حاشاك، يعني ما واش ما مربيناش والديها، ولا ما هي خارجه هكا كتشطح وشي شطيح ما هواش، ولا كتقول شي حاجه، ولا كنلقى واحد يعني ما عندوش حتى شي محتوى من غير انه كيخسر الهضره، سبان المعيور، كتجي كتلقاه هو الاول. وكتلقى اللي تار الانتباه ديالي هو انني كنلقى الناس، يعني صحافة عندنا هنا في المجتمع ديالنا هنا، يعني كنعرفوهم مرموقه، صحافة مرموقه، يعني كتلقاهم كيهضروا على الفئة هذه بالضبط، كيهضروا على سير. يعني كما قلت لكم انك تلقى صحافة عندنا مرموقة هنا في المجتمع ديالنا كيهضروا على الفئة هذه. كي جا يدير لك واحد السيد كذا، هذا ولا اليوتيوبر الواحد في المغرب كذا كذا، في درنا recherche كنقلبوا على السيد هذا واش استافدوا منه شي حاجه، لقينا كيخسر الهضره، كيسبوا المعيور وهذه وهذه. عرفتي انا فاش غير نكون عندي ولدي نقول له اجي، ما عندك ما دير بالقرايه ولدي، غير سد دير محتوى سب وعير وهذه، راه غتطلع في tendance، راه غتدخل الفلوس، غتولي عندك العاقه، غتولي مشهور. حنا حاليا حنا انت ولا انت اللي كتشوف فيه راه كتشجع هادشي اصاحبي، كتشجع هادشي. حنا اللي كنضربوا تماره، يعني كنضربوا تماره في les vidéos ديالنا، كنضربوا تماره في ال domaine ديالنا باش اننا نوصلوا. يعني راه كتكون مضغوط، غير خاصك واحد المدة غير باش توجد العود، عندك مده اخرى باش توجد l'éponge، عندك مده اخرى باش préparer الصالون ديالك، باش تخرج فيه les décorations، باش تخرج فيه مسائل المخاد، باش هذاك الصالون فاش يتفرش يمشي للناس يفرحوا بواحد الصالون عندهم. انت كتكون عندك فرحه كبيرة فاش انك كتصور وكتقاسم مع الناس العمل ديالك، كتوري الناس اشنو كدير انت، اشنو كتخرج انت، وما تجيش يعني ما يطلعش يعني حتى في les vues ما كيشوفوش الناس، ما كيشوفوش مشاهده. صعيب والله حتى صعيب، كيضرك خاطرك انك تجي تلقى واحد لا علاقه، ما عنده حتى شي علاقه، مستغل الفقر ديال واحد الشخص ولا مستغل واحد ما عارفوش وهادي وهادي، وكتلقاه طالع ضارب واحد المليون جوج ديال المشاهده، وانت اللي كتضرب تماره وكتعرق وكتطلع وكتهبط ما طالعش عندك les vues. كيضرب لك حتى سيمانه يلاه كتوصل واحد 600 واحد ولا 1000 مشاهده يلاه كتوصل. يعني انا كنت تشوف انه هادشي ديال الشطيح والرديح والتخربيق والتكسار الهضرة وهادشي هو اللي ولا خدام، هادشي هو اللي ولا كيوكل الخبز كما كنقولوا. يعني راه صعيب. وهذا message لاي واحد غيشوف هذا الفيديو هذا، نتمنى من الله انني نكون خفيف ظريف على قلبك. تمعن في الفيديو، شوف، ركز، تكون عندك عقلية نقية. صح انت اللي كتشجع هذا المحتوى، ما تشجعش ليا محتوى تافه ما عنده حتى شي علاقة، راه بيديك باش كتشجع صاحبي. كون في شكل، شجع واحد الانسان اللي كيضرب شماره، شجع واحد الانسان عنده حرفه. حنا كنهضروا مع الناس اللي عندها حرفه، ما كنهضروش مع الناس اللي كتخرج كتسعى في اليوتيوب، كتسعى بفيديوهات حكا لا تعاونوا معنا غيطيح لينا السقف. اللي كنعرفوا راجل راه كيخرج يضرب تماره، خرج عرق ضرب تماره، راه عطى الله الخدمة، خدم الدمر. واخا كنعرفوا ان حقوقنا مهضومة في هذه البلاد هذه، الله يعطينا الصبر، ولكن خصك تخدم، خدم، عول على راسك، démerder على راسك. باغي démerder على راسك غتوصل لداكشي اللي باغي. باغي تبقى مريح في واحد ال coin وحكا لا هادي تعاونوا معانا السقف غيطيح لا هادي من هنا، انت راه ما خدامش اصاحبي. السعايه في التليفون ما خداماش، السعايه في اليوتيوب ما خداماش. عندك محتوى خدمو، قاسمو مع الناس، الناس غتشجعك. هادشي اللي كيخليو الناس عندنا. انت شاد تليفونك كتطلع، شوف شي محتوى اللي هو مزيان، استافد منه وشجع داك السيد بواحد ال commentaire مزيان، حفزو بلي تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، باش تا هو يزيد لقدام. واش حفزنا؟ ما كنهضروش على قبل الفلوس ولا دخل الفلوس ولا لا يدخل شي دولار كاع ولا شي درهم، حنا كنهضروا على الناس تعاونوا معنا، شجعونا لا غير، شجعونا اننا نزيدوا في هذا المحتوى هذا، شي commentaire ات اللي يكونوا مزيانين. والسلام عليكم، نتمنى من الله انكم. تفهموني. هذا هو اللي خلاني ندير انا هذا الفيديو هذا، خلاني ندير هذا الفيديو هذا. موالف كنتقاسم معكم، وان شاء الله باذن الله الخير جاي. كاينين les promos ات، كاينين توابات رخاص، كاينين. ونثير واحد النقطة باش اننا شوف، الا درنا واحد الثوب رخيص، الا بعنا واحد الثوب رخيص، راه هذاك هو الثمن ديالو. يجي شي واحد اخر كيقول لك حق لا راك كدير ولا ما كدير ولا هذا. شوف، سلعه عند مولاها، باغي يبيعها باش ما بغا، بغى يعطيها. كنهضروا على الحريفيه عاوتاني، كاينين شي حريفيين اللي كيجيبوا شي توابات لا علاقه، شي توب لا علاقه، كيمشي للثمن رخيص، حيت عارف الناس مسكان محتاجه. ملي غتقول لي واحد التوب ب 15 درهم غيمشي يجري ليه، غيمشي يجري ليه. ملي كتجي واحد السيد اخر كتقول لي حكا صالون غيطلع لك ب 350 درهم، واش كاين شي صالون هنا غيطلع ب 350 درهم؟ باش غتفرشوا ليه الكارطون؟ هذا هو، راه كاين رومي ديال الكارطون، رومي ديال الكارطون كيفرشوا به الناس. اي راه الله يحسن العون، حتى واحد ما كره. كاين اللي بيفرشها بلاش، كاين اللي بيفرش بواحد الثمن رمزي، ايه، ولكن الا بتفرش واحد الثمن راه عطا الله تويبات ثمن مناسب، ثمن مناسب لكل جامع كيكون ثمن مناسب. ونتمناو من الله انه جايين بزاف ديال les promos ات، كاينين تويبات داخلين، كاينين اثمنه رخاص، وكاينين بروموات اللي هائلين، كاينين les packs عاوتاني اللي خيالين، les packs اللي غتخدم من عندي انا كما كافرشه ياسين غتلقى شي حاجة صداع الراس. حنا راه يلاه كنقولوا يا بسم الله يا فتاح يا رزاق، تكونوا فاهمين. مش نقولوا لكم راه حنا واحد الناس اللي كذا، ولكن حنا كنقولوا بسم الله مع الدراوش. حنا دراوش، كنبغيو نخدموا مع الدراوش، وفي اي بلاصة تلقاونا. نتمنى من الله انه الفيديو تفهموه وتستمتعوا به، والسلام عليكم.